هي مش أول ست تحكم مصر، وما سرقتش الحكم من ابن أخوها. هي ولا قوية ومسترجلة ولا سلبية وضعيفة، هي ولا حاجة من الحاجات دي. يا ترى عرفتوا أنا بتكلم عن مين؟ أنا بتكلم عن حتشبسوت. جايز الكلام اللي قلته في الأول لخبطكوا، هي حتشبسوت ولا مش هي؟ وده لأن كل الكلام ده معروف عنها، بس ولا حاجة من الحاجات دي صح. أصل مش معقول كل واحدة ناجحة نقول عليها إن هي قوية ومسترجلة وسرقت حق مش حقها. Actually من وجهة نظري أنا كإيجيبتولوجيست ست أقدر أقول لكم إن حتشبسوت باختياراتها وإنجازاتها وعلى الرغم من كل المفاهيم الغلط اللي حواليها قدرت إن هي تبقى إنفلونسر لأجيال كتير بعديها. هي كانت بنت ملك أميرة، بس مش زي أي أميرة. هي كانت آخر سلالة أحمس، وعشان كده هي كانت المسؤولة عن حماية العيلة وحماية العرش. بعد وفاة والدها اضطرت إنها تتجوز أخوها غير الشقيق علشان تحافظ على العرش، وده برضو اللي خلاها بعد وفاة جوزها إن هي تعين ابنه تحتمس الثالث وريث على العرش وهي وصية عليه. وبكده هي عملت زي كل الستات اللي حكموا مصر قبليها. أصل هي ما كانتش أول واحدة تحكم مصر، حكم مصر قبل كده ستات كتير بس بطريق غير مباشر. كانوا دايما أوصياء على العرش لغاية لما الابن يكبر ويمسك هو الحكم. لكن حتشبسوت فرقها حاجة عن كل الستات اللي قبليها. حتشبسوت كملت بعد 7 سنين من حكمها مع تحتمس الثالث، قررت إن هي تلقب نفسها King of Upper and Lower Egypt، ملك مصر بشمالها وجنوبها. غالبا هو ده اللي خلى ناس كتير تقول عليها إن هي قوية ومسترجلة، بس الكلام ده مش حقيقي. أصلها هي ما كانتش مضطرة تستنى 7 سنين علشان تمسك الحكم، هي اوريدي كانت متحكمة في كل حاجة. غير كده هي كانت مصرة إنها تفكر الناس إن تحتمس الثالث هو وريث العرش وهو مازال موجود. بتشركوا في بعثتها التعدينية في سيناء، حملاتها العسكرية في النوبة، وكانت دايما حريصة إن هي تصور صورته جنب صورتها وهما بيقدموا قرابين للآلهة، سواء معبدها في الدير البحري أو في معبد الكرنك. فهي كانت أم ليه بالرغم من إن هي مش مامته اللي ولدته. جايز ناس كتير كانت بتقول عليها برضو إن هي قوية ومسترجلة علشان ابتدت تصور نفسها بصورة راجل، بس أعتقد ستات كتير بيتفرجوا على الفيديو ده يقدروا يريليت تو حتشبسوت. كتير جدا بنضطر إن احنا نغير في شكلنا to fit into society's expectations، وده اللي عملته حتشبسوت. وزي ما حتشبسوت ما كانتش تقليدية في طريقة تصويرها لنفسها، هي برضو ما كانتش تقليدية في السياسة اللي اتبعتها. على عكس كل ملوك الأسرة اللي سبقوها، حتشبسوت كانت مهتمة أكتر بالناس. كل قراراتها وكل المعابد اللي هي بنتها كانت من ضمن بروجرام أكبر ونتورك أكبر علشان تربط كل المعابد ببعض للاحتفالات الدينية. ودي كانت حاجة مهمة جدا، لأن الاحتفالات الدينية اللي ابتدت تبقى فورمال أكتر وقتها وابتدت تاخد شكل ومواعيد ثابتة من السنة للسنة في وقت حتشبسوت، كانت الفرصة الوحيدة للناس إن هي تقرب من الملك وتقرب من الآلهة. وده اللي عملته حتشبسوت. وزي ما هي انكلودد الناس، هي برضو انكلودد كل الموظفين بتوع الحكومة. في الوقت ده الموظفين بمختلف درجاتهم قدروا إن هم يحطوا تماثيلهم في موكب الاحتفالات دي عشان أولادهم وأحفادهم لما يفتكروهم كل سنة وهم بيشاركوا في الاحتفالات تفضل سيرتهم سنين وسنين بعديها. وزي ما هي كانت مهتمة بالناس، كانت مهتمة بكبار رجال الدولة، بس كانت مهتمة بيهم لمواهبهم وإنجازاتهم أكتر من هم من عائلات مهمة أو غنية. وده لأن كتير جدا من رجال الدولة وقتها كان عائلاتهم بسيطة وحتى من الأقاليم، بس قدروا إن هم يترقوا وياخدوا ألقاب وامتيازات محدش قبل كده سبقهم. وغير كده وكده هي كانت مهتمة برجال الدولة بغض النظر عن خلفيتهم الثقافية. فأمراء النوبة مثلا ما كانوش مجرد تابعين ليها بيدفعوا لها الجزية والهدايا في أوقات معينة من السنة، لأ، هم كان ليهم مناصب مهمة جدا وكانوا قريبين جدا من الملك. وده ما كانش ضعف منها أو عشان كانت تجر معاهم ناعم، لأ، هي كانت اوريدي بعتت مناوشات عسكرية للنوبة
بس هي قررت إن هي ما تركزش في التوسعات العسكرية على قد ما تركز على الناس، وبكده she set a trend ملوك كتير بعديها قلدوها فيها. أشهرهم أمنحتب الثالث اللي هو يعتبر أكتر ملك بنى معابد في الفترة دي، وكان برضو مركز أكتر على الناس. بس محدش بيسمع إن أمنحتب الثالث كان ضعيف وسلبي علشان ما بعتش حروب بره. بس طبعا حتشبسوت خدت her fair share من الإشاعات، من أول إن هي ضعيفة وسلبية لغاية علاقتها بأكبر رجال الدولة سننموت. حتى اللي أكد الكلام ده للناس دلوقتي إن تماثيلها واسمها اتمحوا من بعد موتها. لكن بالرغم من إن تماثيلها واسمها اتمحوا فعلا، إلا إن اللاجسي بتاعها فضل باقي، وده لأن بصمتها في المكان فضلت باقية. كل الملوك اللي جم بعديها بنوا على اللي هي عملته وكملوه، سواء معبد الكرنك أو المعابد الجنائزية اللي هم بنوها في البر الغربي. كل ده ما كانش هيحصل لولا إن حتشبسوت كملت. هي كان عندها فرصة زيها زي كل الملكات اللي قبلوها، بس هي استغلت الفرصة دي. هي كانت واثقة من نفسها وعارفة قيمتها. هي خدت الفرصة فقدرت توفر فرص متكافئة لناس كتير جدا، وهو ده الفيمينيزم من وجهة نظري. فيمينيزم مش خناقة ما بين الستات والرجالة. الفيمينيزم is a call for فرص متكافئة بغض النظر ست أو راجل، بغض النظر عن السن، المستوى الاجتماعي أو حتى الخلفية الثقافية. وبكده أقدر من وجهة نظري أقول لكم إن حتشبسوت هي mother of feminism، لأن هي أمنت بكل ده، حققت لنفسها الفرصة فعرفت تحققها لغيرها. أنتي كمان تقدري تكملي وتقدري تحققي لنفسك الفرصة. لو ما عندكيش الفرصة اخلقيها لنفسك، خليكي زي حتشبسوت. Trust your femininity and its wonders.